البصلة والطماطم والبطاطا الثوم. هاكم كيما تشوفوا البنات، ها هو كي الفلفل، نقليو الفلفل لازم العظم شرشمينه، فهمتوني؟ هاته كوزينتينا حنا العبداويه لازم تشاركني الفيديو تاعي تاع اليوم، لانه نشاركها. هاوي كل اكله تقليدية لازم تيلي العبداويه. اخي هكذا حبيباتي في الدار لازم تشاوروا. ما شخشوخه تاع الرخساس العجين، كاين اللي يدير رخساس وكاين اللي يدير تسمى نطيبو في الطاجين وكاين اللي يدير في الطاوه. ايه يا اخي كل حد ما كيطيب، كان اللي يديرو يابس، كان اللي يدير العجين تاعو طري، يدير مرقاق ويقصر، كل واحد كيفاه. ما نديروش فيه الثومه، نديرو. ها عندكم البنات عدو تنساو الثوم، mais راه نروح غير ودينا غير les épices، اني ودينا الكزبر، الملح، فلفل السباع، كاين الحار وكاين الحلو يا اخي يما. المهم كل حد غادي يطبخ مام كيوالف يطبخ دي cuisine فنس. شنيا تلقي غاوسيوين تقليدية. كيما راكم تشوفوا البنات البطاطا تاعنا لازم نقصوها rondelles، هاي هاد الطريقة وتكون خشينه. هذه كيما بغاو يقصوها، بغاو يقصوها هكا تكون خشينه، بغاو هكا. حنا جدادنا هكا يديروها. هاي يعني هاي قالت لكم ماما شني حنا ملي كنا نقصوها هكا دويره، ها وتكون شوية خشينه باش ما هاي روحي ما ياسن ودير. هاكم تشوفوا لنا البنات رحينا كلش لوحو عند بعضها او نلوحو تسمى نخلطوا جميع المكونات حتى البطاطا كلش نخلطو خاطر تما يطير. هاي غير ما نتو دير الخليع انما البنات بالنسبة للخليع ديريه في الماء السخون على الاقل يتنحالو شوية الملح. هاي انا طلقوا هذوك زوج فلفلات، ها ما تنساوش الفلفله هذه الحمراء اللي حطيت لكم كيف تخدموها، هي سلسلة اللي زانديا او حمرنا الفلفل على كيف تيلي حر اوب صحيت. انا قليل الخليع، ما تكثروش بزاف الشخشوخه تاع الرخساس ما تحبش الخليع بزاف. الخليع تحب هذه العيش بربوش ودين اوغي هرني المقطعة كنت تحب الخليع. هي رايحين نديرو دواوات. هني قرشه يما الدواوات، شنو نقار الدواوات؟ هي بقار les épices كل حد ما مك. هاي الكزبره، هني الكزبره، هني طول روح سيلي قرية ما باش عند غير ما يعطيني تليفون. هذاك فيه فلفل السباع، السباع الحلو، الحار. عندك تزيدي تقولي لهم الدواء الحمر. لا لا هذاك كزبر، هذاك كزبر، هذاك راس الحانوت اللي درتو، راس الحانوت. هيه العبداويه تاع راحلنا يقراون زوجيها العبداويه. هذا راني ساكته هذا فلفل السباع الحار. ايواك وسير ده روح كل هيشتو عساغن جاي الناس. مرا زربه اي مرا عجل يما حقاش انا النازيك ماني اللي غمزي واي الناس راه عجل وقيم وتغيماشه. يدوز السم هذه ديما تقولها لكم امها، يا البرمة لا يا المرأة، يا المرأة الفحلة عدات تغسل ودينا surtout الغدا. الغدا اول حاجة كيما نقولوا كي تنوضي روحي امشطي شعرك كحلنا هي طابلي وديني خيامه ومن بعد نوضي ديري غداك. احنا ما نقليو ما والو، نديرو نحطوه مباشرة. اها وتقفل الفلاس. هاي ها خلاص ميرا روح النية الخساس روح سيور. روح يما هادشي هاي غاتم طمايا من بعدا قسقيتش البصل وهاديك الصغواي واه محير واه يقرا. هاد الطمطمه هادي راح نلوحها درك ومن بعد نقص شوية بصله ونحيها ونديرها مع البصله. تسمى ديري الجمل. هاي روح قبلي تسمى ديري الصفاره. هاي روح قبلي هاي هات الصفاره. نحتاجو الدقيق وراح تزيد تخلط معاه الفرينة. هاي باش يجي رطب ما يجيش هذاك. نديرو لكم كيما حنا بكري نقولوا له بسلي. بسلي. هاي كيما شي قراص زيت بسلي. ما يجيش هذاك العصير هذاك اللي يشرب المرقه. راح نديرو لكم رقيق ونقصو يجي كيما شخشوخه الظهر هو شخشوخه. هاي واك هاي. انا اللي بغيت نزيد الفرينة خاطر يعجبني تاع الفرينة، ما يعجبنيش تاع الرخصاص وحده. قدا راح نديروها منقوصه. دروك نديرها هما كي زوج عجينه، زوج دقيق، وراح نزيد كاس، راح نزيد فنجان تاع الاخر باش يرطبو برك، باش يجي رطب. اني الملح بايا، ملح وشوية زيت باش ما يجيناش، يجينا يتفك شوية. نديرو الملح وشوية تاع الزيت، شوية برك باش ندير الزيت دابا باش يجينا هكا رطب. هذا الملح، هذا الملح اقل شطر. هذا قليل الزيت شوية برك البنات باش يحمر ويكون رطب. شوية نعرف زايد باش نقدروا نقصوه. روح هاي هيا يما يعيش خيرين. بسم الله بسم الله. حتى الماما حنا في حلاتي. تتحرك على الكيف، تمشي وحدها. هنشنانية ونهزي الاجواء. هاني فوتت لكم ان شاء الله اللي ما زوجتش تزوج. اللي ما عندهاش ولاد، اللي ما عندهاش ولاد حنا يا ربي العزيز ربي يرزق كل وحده وربي يعمر لكم حجوركم ان شاء الله. واللي ما زوجتش ربي يجيب لها المكتوب ويجيب لها قسم مليح. الريازه ديالي نزهه يحلى غرسه. ام البنات هذيك البسكريه ربي يسهلها في الزيادة تاعها. ام احمد، ام احمد. ايه امين ان شاء الله امين. اللي حزيت كان ربي يسهلها في الزيادة تاعها. ندير القصة. ها هو البنات هاي الرخصاص تاعنا، شفتوا كيفاش جاها جرطب امبسليه اما هني ايه يحمايمي راني لقيت شوية ونبداو البنات نفتتو ها بشوي بشوي باغي المعاونه هو ايه دوك نجيو كل نقعدو منا سيدي كل حده ديال سيال. ها هي كيفاش راح نبداو نفتتو بشوي بشوي هكا ونبداو. فتتي شوية وعبري شوية في فمك. هذا كيجي هكا سخون غير المراة اللي تتوحد. ايه كاين المراة تتمنى تشوف الكسرة كيما هذه تتوحد. اي انسان محمد طول على بالك بلي الحاجة اللي يشوفوها surtout الحوايج التقليدية. متى هتسوي دي ميراي؟ غنشحال بها البصل صافي المرق يما المرقه تاعنا طابت البنات. شاسير السلاطه السيوح. هنشمالي ساير السناريه باش هذا السناريه. انا الحمام طول البنات اللي ما تاكلنا تاعها تخطر تجيب الماء بارد دير السلاطه. وهذيك الحبة تاع الطماطم اللي بحتيها جبدها دابا كنزيدها. هاكي لك هنا البصل، نزيد البصله. هامي نرمي البصل ومن بعد تلوحيها. اي نديرو غليه ولا زوج. باش نتبعوا العبداويه. نديرو لهم غليه ولا زوج. ها البطاطا طابت هما نزهه نزهه نزهه. حاجة مليحة بزاف بزاف. البنات في الحوش يقصوا في الشخشوخه. اخي قلت لكم الشخشوخه تحب المعاونه، واللي ما عندهاش المعاونه تنوض بكري. مالو بكري ما نوض بكري. صح ولا غير صحي نغنغ الحمى الزمان. زادت كورونا ما نخرجوا، ما كي نوضوا واش نديروا؟ قولي لي واش ندير. مالا نطسو خلاص. هاكم تشوفوا البنات هنا في الحوش. هاو البنات الفلفل البركة. الوقت وسقي ديما لما عند قنان تيني غمينت. هذا يخرج منها يزيد منها. والله البنات شفتوا وقت كي نجيو راح نجيو نسقيو كيفاش لما يعني. شوفوا لو كان تشوفوا ديك الفوضى اللي راهي اللورا دارتها العبداويه. لازم امين غير الخبر هي. تسمى خلطي خاطري السلمرق. اي باش نديرو كل هذه تشرب المرق. البنات شوفوا سقيو وحركوا، على بالكم الشخشوخه تشرب المرقه، على بها نقول لكم ديروا شوية بزاف. المرقه ديالي يعرم في الشخشوخ. اخي صريب ساكن طول تتزرد. هي الشخشوخين هادشي خاميه اللي بسكرتي حنيا ودينا جيل تنسد. هي جينا ابسلي. اي تختار دقيقش المرق باش انا خاطر يسس المرق. يا يلاه الحد راحت النية تاع بكري كلش عاد صامت مش كيما بكري. مش عيب نعرفو نديرو بما نشرب اللاعبه. ايه ما قلتلكمش امكم العبداويه واش بغات دير لكم؟ غدير لكم l'hamburger. كيفاش غديري لهم la soufflé؟ صوفي شوية اصلا نغلبها حنا. بطاطا ديروها خشينه شوية باش طيب. انا قلت لهم هي باش ما تفتتش. هي باش ما تفتتش حتى امين. باش كيديروها الكيكه تفتت. هي ما نسينا العظام مشرشمين يتشهمي. لا جمال. هي ها البنات كلنا جمال العظام، ديروا العظام منا ستفوهم يجيو يهبلوا. هي ها يتشهن. هي قاعدة تقصبر على بها. هي فلفل لازم هزقاخ التيريه. روح سلسي فلفل السدي. ما شتي ما نديروش دهن حتى نقعدوا لهيه. ها روح هاي. هيا حبيباتي كيما راكم تشوفوا بغيت نعطي لكم الاجواء هكا باش تشوفوها. ها هرول السياي صحيت. كيما راكم تشوفوا دوك راح نجيو نقعدوا هنا في الحوش. نيا يحنبل يما يما راه شخشوخ النغصاي راه واجد. على بالك شخشوخ يتحب الدهان مليح. اي يشتي الدهان. اي يشتي طول بدات تكثريلو خاطر يديرها هاد السو. هما وكاين اللي ياكل ما ويدير حداه. كان تاكلي مادام تلوحي. هي هذا وشخشوخنا يمي راه هذا عبر حنا باش نقشر مليح لا راها. بسم الله هاي شخشوخه عليها كلام. تهبل هذا وشخشوخنا بالصحة والهنا ان شاء الله البنات. ان شاء الله تجربوه وتريحوا من الحاف وشاب يا مساره. حامشه صبحي نشتا الزرق كل في رجال النوع. ما انتهت لي العبداويه. ما انتهت غبا يشلق ان شاء الله ربي يهنيكم ويهنينا. تاكلوا بالصحة والهنا ان شاء الله يا رب العالمين. ان شاء الله ديروها.